خويا العزيز، واش دخلت اليوم للسوق؟ توينغ 2022. الله يبارك، الله يبارك، راهي نظيفه. اهدر لي شوية عليها. طوموبيل نظيفة جديدة، ماشي 17000، صافية 2022. الله يبارك، شحال سمعت فيها اليوم؟ عطاونا 290. 290. شحال راك طالب انت؟ فوق 300 ان شاء الله. فوق 300. هذا اول سوق؟ هذا اول سوق تاعها. كيما سموك على برا؟ اها، مزال. الله يبارك. في رايك زعما هذه خير ولا الفيات خير؟ توينغو خير. يا خويا ربي يجيب لك الصاك. خلي لي الرقم تاعك. 07 73 74 96 79. المكان وين؟ بجاية. بجاية. ربي يجيب لك الصوك صاحبي. ان شاء الله، امين صح.